كنت بغيت نخلي هادشي عندي ولكن ما قدرتش. ضروري الانسان كيبغي يخوي داكشي اللي في قلبه. المهم انا راه ما ضارنيش الحب ولا الخيانة ولا دوك القصص التافهة، لا لا، ولكن كنبقى كنقول كيفاش الانسان يقدر يآذي شي مخلوق بكل برودة؟ واش عباد الله الرحمة ما كايناش؟ تخيل معايا انه ربي سبحانه عنده 100 رحمه، عطانا وحده وبقات عنده 99، وديك الرحمة هي اللي بيها كنرحموا بعضياتنا. ولكن كنظن انه كاينين شي ناس ما واصلهمش هاد الرحمة مع الاسف. كيفاش اصاحبي بنادم كيقدر انه يدير السم للمشوش ويقتلهم بكل برودة دم؟ راه ما يمكنش هادشي، راه ما كيستوعبوش العقل. انا عارف كاينين دابا اللي غادي يقولوا لي ويلي واش هادشي كامل وعلى قبل قاط وكذا، ولكن لا سمح لي، واصلا انت اللي غتقول هاد الهضرة هادي ما كتهمنيش، حيتاش ان الله اذا احب عبدا رزقه لينا القلب، وحنا في كل الاحوال كنهضروا على روحي. المهم هادي تاني مرة كيموت ليا شي قط بنفس الطريقة بسبب شي حد اللي دار ليهم السم، ومع الاسف مات. وسبحان الله ديما كيكون مكتاب انني نشوف الموت ديالهم في appel vidéo بحكم الظروف. ولكن اللي بغيت نقول انه يمكن انا مسامح اي واحد دار معايا شي حاجة، ولكن هذا الشخص هذا اللي دار هذا ال plan نقدر نقول انني ما مسامحش ليه، وكنتمنى انه يذوق مرارة الفراق من اقرب حاجة عزيزه على قلبه. وبغيت نختم هاد الهضرة بالله يصبرنا من جهة الناس اللي فارقناهم والناس اللي غادي نفارقوهم، حيت راه صعيبة بزاف انك تفارق شي حاجة اللي عزيزه عليك، سواء كانت انسان ولا حيوان. وهادشي اللي كاين.